هاين كل التجراين فلالينا يقول لنا تجراي كنزارقنا زعما نفسنا نزارقنا زعما قال سمعنا أبدام دراويت بلانيت نبر زول تجرينيا كل حد يجي التجراين يقطعها شجرالو البوليتيكا شجرالو حبراو قلولالو كله لك عذاب إرترا ذلا أب تجراي يعني يجي ببين تفتح شجرين شجرنا فتح عند خوينو بحالي تفتح فتح تخوين غاني إزي أبس مرازو لأشبار وجيلة كإلله أب تجراي تفتحي ولا نايت تجرينيا من قصة هني صوم أب تجراي بقى الولاوي تهجراي كونتن حنت خد لي أبي إثيوبيا ولا حنت فتح ختم طلع يتفلنا نقول لنا تقم فتح ختم طلع يتفلنا أبس مرازو لو وجيلة أنت تعليقن نقول لنا خد أقم زخيل كرب حزقل مسايين دقنا نقول زخيل فتح خمس زخيل حجي دخونا ولا بتقرأ زولو سبدي زبيقة زولو سب حسب الله زولو قد إذا ببيننا خوينا نفتح شجر يدن تفتح أنت زخون نيرو حجي نعوم متعامل نيرو وكان احنا متعاملنا مو نعوم حسون انتي كلنا إن أبت قلت عن نبر زلنا إذا حجي سب كله خرد أخر تقرأ بقول لك أخنا متع زلنا نحنا إذا أبي إثيوبيا زولو إثيوبيا سند كما هاجر نقول بتتغير لا إساس كان على بقول داخل منا كل ነገር አዳኺሙና ሕጂ ንትግራይ እንድሕርምት ኢና ያ ግን እቲ ናይ ምውዳብ ባህሊ ናይ ትግራይ እቲ መሪሕነት ናይ ምፍጣር ባህሊ ናይ ትግራይ ነቶም ኣምሓራ ነቶም ኦሮሞ ንሕድጎም ኣለና ንሕና ሓይልና ንጉልበት ኣለና ንሶም ቃ ሓይሎም ይዳኸማሉ ካልኣይ ቆን እቲ ጸላኢና ካብ ዛላምበሳ ኣብ ዓዱ ኋላ ኣብ ጾሮና ዝመጻና ማእከል ዓድናስ ካብ ናይ ኩናት ዓውዱ ዝኸውን እቲ ኩና እንታይ ንገብረለን نروحوا قلنا أبتي غندر كنا نكالخلهم أبتي باتها تقولتي ألوها زبال بودا أو كنا نكالخلهم نتهم كلنا خوينا تي سألنا بقيد ما نتراي مثلا حجيكن أما أخذنا إنا بعلاس أما أخذنا إنا نواقع نحنا ننحرنا نحنا خوينا ننحرنا نواقع جنا بعلنا نبعلنا إنا نواقع أما أخذ مريض رأيه تي ناي كوينات عودي كنا كوينات عود زي نروحوا حجي تقول بحري بحر الناس ماتوا عطوا على المن يوم تحميتوا